बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुरूद रिज़्क। जो शख्स भी रोजाना सुबह और शाम इस मुकद्दस दुरूद पाक को सिर्फ 21 मरतबा पढ़ देता है, इंशाअल्लाह पूरी जिंदगी उस पर गुर्बत नहीं आएगी। पूरी जिंदगी वो कभी भी किसी का मोहताज नहीं होगा। पूरी जिंदगी अल्लाह ताला उसको इतना ज्यादा रिज़्क और मालो दौलत अता फरमाएगा कि उसकी आने वाली 7 नस्लों तक भी रिज़्क खत्म ना होगा। अगर वो गरीबों, यतीमों, मिस्कीनों में भी बांटता रहे, फिर भी इंशाअल्लाह इस कदर रिज़्क और मालो दौलत आएगा कि उसके पास कभी क़यामत तक रिज़्क की तंगी नहीं आएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मिय्य सय्यिदिना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मिय्यिल हबीबिल आलिल क़द्रिल अज़ीम आलिल क़द्रिल अज़ीमिल जाहि व अला आलिहि व सहबिहि व सल्लिम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद ومولانا محمد وعلى آله وسلم। صلى الله على محمد جزى الله عنا محمدا ما هو أهله। اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله۔ اللهم صل على محمد كما تحب وترضى له۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم صل على محمد كلما ذكره الذاكرون وصل على محمد كلما غفل عن ذكره الغافلون۔ اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات۔ اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الكامل وعلى آله كما لا نهاية لكمالك وعدد كماله۔ اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله عدد إنعام الله وإفضاله۔ اللهم صل على محمد وأنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة
اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه وأولاده وأزواجه وذرياته وأهل بيته وأصهاره وأنصاره وأشياعه ومحبيه وأمته وعلينا معهم أجمعين يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله صلاة أنت لها أهل وهو لها أهل. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النور الذاتي والسر الساري في سائر الأسماء والصفات. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله عدد كمال الله وكما يليق بكماله. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم. صلى الله على محمد. جزى الله عنا محمدا ما هو أهله. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم صل على محمد كما تحب وترضى
كما تحب وترضى له. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد كلما ذكره الذاكرون، وصل على محمد كلما غفل عن ذكره الغافلون. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الكامل وعلى آله كما لا نهاية لكمالك وعدد كماله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله عدد إنعام الله وإفضاله. اللهم صل على محمد وأنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه وأولاده وأزواجه وذرياته وأهل بيته وأصهاره وأنصاره وأشياعه ومحبيه وأمته وعلينا معهم أجمعين يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله صلاة أنت لها أهل وهو لها أهل. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النور الذاتي والسر الساري في سائر الأسماء والصفات. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم بعدد ما في جميع القرآن حرفا وبعدد كل حرف ألفا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله عدد كمال الله وكما يليق بكماله.
اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم.